السلام عليكم. سلام عليكم. عاوز سجارة ال ام بعد اذنك. سجارة ايه؟ ال ام. ال ام؟ اه. لا لا لا. خد يا حبيبي. ايه ده يا عم؟ انا بقول لك عاوز سجارة ال ام، مش عاوز بابا بسكوت. حبيبي انت لسه عيل صغير، سجاير ايه دي؟ يا عم انت مالك بيا؟ انا عاوز سجارة ال ام، مش عاوز بابا بسكوت. يا عم اسمع انت مني، انا عاوز سجارة ال ام. مش هديك سجاير انا. ليه يا عم؟ هو انت ايه يا عم؟ انا عاوز سجارة ال ام. يا عم انت مالك؟ عيل صغير عيل كبير. مش عاجبك البسكويت؟ خد كيك. اسمع مني يا عم انا مش عاوز كيكه، انا عاوز سجارة ال ام. نعمة ربنا. طب انا عاوز سجارة ال ام، مشيني عشان انا مستعجل. يا حبيبي انت بصيت في المرايه لنفسك؟ يا عم انت مالك بنفسي يا عم؟ انت صغير يا عم مالكش دعوه صغير ولا كبيره، وانا بشرب ليك ولا ليه؟ انت عندك كام سنه؟ عندي 15 سنه. ما ببقاش اقل من 18. طب انا عاوز سجارة ال ام، يا اما تديني فلوسي. خد كيكه. لا احسن. يا عم انا مش عاوز كيكه، انا مش عاوز كيكه يا عم، انا مش عاوز، انا عاوز سجاره. هتديني ولا اديني فلوس وامشي؟ السجاير مفيش فلوس، انت تاخد ليه يا عم؟ انت راجل عليا، انت راجل عليا. اما بسكويت. يا عم انا مش عاوز بسكويت، انا عاوز سجاره ال ام. انت مش راجل عليا. اجيب لك هوز. يا عم انا مش عاوز كيكه ولا بسكويت، انا عاوز سجاره ال ام. يا حبيبي انت صغير عشان يا عم مالكش دعوه صغير ولا كبير، مالكش دعوه صغير ولا. طب يعني عاوز سجاره ال ام، يا اما تديني فلوس وامشي. اسمع اللي بقول لك عليه. طب اسمع اللي انا بقول لك عليه بقى، عشان انا دماغي برضه وجعاني. السلام عليكم. بس يا حبيبي انت لسه عيل صغير. سلام عليكم ورحمه الله. انت عيل صغير في السجاير. يا كابتن انت بقول له عاوز مع الراجل ده ليه؟ بقول له عاوز سجاره ال ام، بيقول لي بص يا من هنا؟ بص يا طب ما الراجل ده احنا عارفينه بنيجي ناخد منه على طول. عنده 12 سنه ولا 13 سنه بيقول لي هات يا عم انت مالك؟ اشرب لنفسي صغير. مالكش دعوه يا عمنا بعدين. ما تتكلمش ايدك، شكلك صغير. طب ماشي مالكش يعني دعوه. انت صغير على السجاير والحاجات دي. مالكش دعوه يا عم، انا هشربها لنفسي. ممكن تلعب رياضه احسن، تضيع فيها طاقتك، لكن السجاير والحاجات دي غلط عليك، انت صغير في السن. مالكش دعوه يا عم. دي نصيحه من تديني حد السجاره ولا لا؟ سيبك منه. انت عايز ايه؟ يا عمنا انا بكلمك يا حاجه اللي عليه الصغيره. يعني ايه يا عم؟ انا مش عاوز. انا ليه يا عم؟ شايفني قلبي شخه. انا بقول لك اللي عندي ولا كيكه ولا كابتن انت عايز ايه دلوقتي؟ انا عاوز السجاره اللي مفيش سجاير. ما هو قال لك هو ما بيعش يعني سجاير. ايه مفيش سجاير يا عم؟ هو حتى هنا من زمان معروف ما بيديش سجاير لحد اقل من 18 و20 سنه. مالكش دعوه يا عمنا، انا عاوز السجاره بتاعتي اللي ما تديني فلوس. يا عمنا انا بكلمك، انا بكلمك. انت عندك ايه؟ يا عم انا مش يا عم انت مالك؟ انا مش عاوز كيكات ولا بسكويت، انا عاوز السجاره بتاعتي خد حاجات بزب طب يا عم مالكش دعوه. ولا ال ام احمر اي حاجه عشان امشي انا. طب يا عمنا انا بكلمك يا عمنا، هو في وارجل مني؟ انت عندك كام سنه وهو عنده كام سنه؟ انت عندك كام سنه؟ صغير انت يا عم انت مالك لسه صغير. انت مالك صغير ولا كبير؟ انا بقول له عاوز سجاره عشان امشي، مقدرني. خلاص انت طالما مش هديك سجاير اتوكل على الله. خلاص يابا هات فلوسي يابا. يا عم مش عاوز كيك، انا عاوز فلوس. يا عم فين متضايق ليه؟ طب يابا لا انا عاوز فلوس مش عاوز كيك. يعني ايه يا عم مفيش فلوس يا عم؟ ريح نفسك بقى. حلو بس كده يا عمنا قلت لك سيبك بقى. مالكش دعوه يا عم. خلاص يا استاذ. يا عمنا انا عاوز السجاره. يعني ايه مفيش سجاير؟ ما هو قال لك مش هيديك سجاير. ايه يا عم في ايه؟ مش هيديك سجاير. لا يابا انا عاوز سجاره يا عم. خلاص يابا هات فلوس عشان امشي. باشا انا بقول لك خد الكيكه اهي. بص لو تاخد بس يا عمنا انا مش عاوز كيكه يا عم. حاجه مفيده احسن من يا عمنا مالكش دعوه يا عمنا. انا يعني ايه مالكش؟ يا عم مالكش دعوه، انا بكلمك. طب انت لسه صغير. انت لسه صغير يا عم مالكش دعوه. يا عم مالكش دعوه بصحتي، انا عاوز السجاره عشان امشي. هتديني ولا امشي؟ مش هديك حاجه. خلاص يبقى هات فلوس. بالراحه بس انا مش هديك حاجه. هو ده يعني ايه مش هديك حاجه؟ ليه يا عم؟ انت راجل مش عاوز يا عم بسكوت، انت راجل عليا. خد كيك يا عم مش عاوز كيك. ما تاخد حاجه وتمشي يا عم انا مالكش دعوه يا عم. كام؟ دافع 10 جنيه. سيبه يا استاذ. دافع 10 جنيه. سيبه يا استاذ اتكل على الله. سيبه 2 اهلاوي. سيبه اتكل على الله عشان ناخد بطوله افريقيا. انا مش عاوز بسكوت ولا كيك. هتديني السجاره يا عمنا ولا تجيب فلوس وامشي؟ طب انا عاوز الفلوس يا عم. لا يا عم انا مالك كبير. يا عم انا عاوز الفلوس. روح ابعت حد ياخد الفلوس. لا انا عاوز الفلوس. طب يلا خلاص روحنا. بتصور فيك مقلب وكل سنه وانت طيب. انت طيب يابا. كل سنه وانت طيب. كل سنه وانت طيب حبيبي. كل سنه وانت طيب. روح. زعلان مني؟ لا يابا. مش عارف ازيع يابا. بس نصيحه مني بقى دي بجد. ماشي. شربش سجاير تاني. حبيبي كل سنه وانت طيب.